السلام عليكم. La vidéo تاع اليوم cadeau لجماعة الباك، معكم انس بينا. Bac c'est la seule chose في l'Algérie اللي مازال فيها مصداقية، يعني c'est le seul diplôme اللي impossible تكون فيه معرفة. يوقيو. وعلاه كاين شوية يدخل la fac بلا باك، كي يقرب ال bac les candidats كامل تلقاهم يولوا ملايكة، تلقاهم يصلوا يدعيو وما يقطعوش كامل في الغاشي. والنهار الاربعاء juste مور l'examen الاخرين تاع الفلسفة تولي حليمة لعبتها القديمة. حاجة جديدة في الباك تاع العوام الاخرى هما les résultats اللي ولينا نشوفوهم par message يومين من قبل. حاجة مليحة بصح واعرة كي يبداو يتشنقلوا برك في les moyennes. ان شاء الله برك ندي la moyenne 18، ما عندي ما ندير bac la moyenne 16. Quoi huit؟ انا ندي huit، انا ندير bac huit. اي شهدوا لا اله الا الله محمد رسول. هادي معليش normal، صعيبة كي تصرا ال contraire. ما تحشمش دير على المعلمة ديالك. اكيد هضري معايا يا اختي، واش بيك؟ اختي واش بيك يا اخي كافيه يا اخي، واش بيك؟ وعلاش كان غير انا في الكلاسه؟ واش ما هضرتيش مع داك الحمار تاع l'avant هذا؟ ايا un peu de respect s'il vous plaît. يا روحي تموتي، يا راجلك داير حاله في الدار وانا جاي ترجلي معايا هنايا. Déjà في الخرجه نقصروا عليها هذه. ابعت message يا اخ. C'est pas la peine، باين ما نديهش. معليش si. او 16 والله غير ما كان والو، الباك صار ساهل الباك. هاي القهاوي خالصين عليا كامل. لا الو اكم معرضين العشية العشاء كامل، راني ديت الباك. اسمع واقيلا غلطه في ال message. وشنو؟ راني صارف 2 ملايين وجيت. اي القراية ما ولاش عندها قيمة كبيرة، بكري كانت هكذا. وليدي واش راك حاب تولي كي تكبر؟ معلم باش نقري دراري. اوه الله يبارك، هكذا تفرحني، بارك الله فيك. ودوكا وليدك راهو يحرق بزاف، عنده 3 ايام ما جاش. قول والله اليوم نقتلو. اروح لهنا يا واحد الكلب، ماكش تونطريني يا، او عيط لي l'entraîneur تاعك. وين كنت؟ بابا رحت قريت مع واحد صاحبي. يخا قلتها وما تحشمش، وقت les entraînements تتبع لي في القراية يا واحد الكلب، تبهدل فيا. شوف ولاد الجيران، واحد مسيني في مولوديا، واحد مسيني في JSK، وانا وليدي وشنو هو تاع قرايه يا اخ. والله غير نعاقبك، ارفد بالون دوك تلعب ماتش في الحومه، دوك في السخانه تلعب ونتفاهموا. اونطريني مليح سمانه complète، في ال week-end نخليك تقرا شوية. يعني la logique تاع العباد كامل تبدلت ولات. اسمع، سمعت واش صرالو الفريق؟ خير ان شاء الله خو، اسكت برك والله غير بدا ماجستير. يا لطيف الله يسترنا، كيفاه صرات له هذه؟ والله ما على بالي، كان جايبها قصره لقى روحو كمل قرايته مسكين. يا خا مسكين، pourtant عاقل والله ما يستاهل. هذه كاع المخالطه. يتبع لي في رفقاء السؤال، كان يحكمتو ديك النهار مع وليد الطبيب يعمر له في راسو قرا قرا. انا خطره نصحته قلت له خطيك، انا نحبك الخير، خطيك ماشي حتى وين تطفر بعد تندم. مور المشاكل تاع la fac والكوس يجيك ال chômage. ال chômage حنا نويوه بلي رانا نريبوزيو من القراية، وشنو كاين اللي يريبوزيو بزاف بزاف، وكل ما يروحوا يحوسوا على خدمة صرا لهم هكذا. السلام عليكم يا اخو، جيت نحط ال CV، راني نحوس على خدمة. يا موح يا موح، هاي هاي اسمع، هاي اسمع واش كاين هاي. واش كاين خو؟ عاودها عاودها. راني نحوس على خدمة. روح جوز العسكر وعاود ولي. قول لي برك وين l'arrêt باش نولي للدار يا اخو. شوف كاين واحد ال rond-point، كاين واحد ال rond-point كمل قباله، راك تلقى دوره على la droite دوره على la gauche، انت ما تدورش، كمل قباله تلقى l'arrêt تما هكذا اخو هاك. بصح خلي عندك ال CV. روح روح، راني شافي، راني شافي على كلش. راح راني فريتها العسكر، راه عندك l'expérience؟ والله والو يا. روح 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 تخدم، جيبنا l'expérience، كي تولي نخدمك direct. يا خو نسيت وين جاي l'arrêt، فكرني برك. شوف كاين واحد ال rond-point، كاين واحد ال rond-point، انت كمل قباله تلقى دوره على la droite دوره على la gauche، انت ما تدورش à droite gauche، كمل قباله تلقى l'arrêt تما هكا. بصح خلي عندك ال CV. راني شافي، راني شافي على كلش، ما تكسرش راسك. يا حبيبنا راني خدمت 5 سنين باطل، دخلنا نخدمو يا. شوف نعطيك rendez-vous le 1er août. بزاف شهرين. لا لا le 1er août تاع العام الجاي يا خو، وشنو الله يستر قبل 12، انا 12 دقيقة ما تلقانيش نقلعكم. مازالك تروح l'arrêt خو؟ وريك شو ال CV تاعو. شوف كاين واحد ال rond-point، نكمل قباله نلقى دوره à droite دوره à gauche، ما ندورش، نكمل قباله نلقى l'arrêt. Bien sûr واش راني نهضر كامل قصره برك. جماعة الباك ربي يعاونكم، اللي راهم ينكوراجيو فيا نقول لهم يعطيكم الصحة، ça me fait un très grand plaisir. Les vidéos جدد والقدم على ال vote على التوسويس تلقاهم في la page تاعي انستينا. Rendez-vous ان شاء الله في فيديو واحدة اخرى الخطرة الجايه. كالعادة نخليكم بكلمه واحده، الله يفارقنا بلا ذنوب يا من عالي.